رمضان كريم وكل عام وانتم بخير جميعا. نستحضر اليوم ذكرى وفاة المناضلة وقامة مقامات الوطن الشهيدة سلوى بوقعيقيص. نستحضر مسيرتها ونضالها من أجل السلام والكرامة والحرية والمساواة، وذلك في الذكرى السنوية الأولى بحضور العديد من النشطاء والحقوقيين والسياسيين والدبلوماسيين الليبيين وغيرهم من الدول. كما تقام في نفس اليوم فعالية أخرى لإحياء الذكرى السنوية الأولى لسلوى بوقعيقيص، وذلك في البرلمان الهولندي بلاهاي. لا زالت روح سلوى تهمنا لمواصلة النضال من أجل الكرامة والحرية والمساواة والسلام. سيتم إحياء ذكرى سلوى في كل هذه الفعاليات بعرض الفيلم الوثائقي العدالة لسلوى لمناقشة إرثها وما الخطوات التي يجب أخذها للحصول على العدالة لها وتحقيق حلمها بليبيا السلام والديمقراطية. يشارك في تنظيم هذه الفعاليات منظمة كرامة ومنبر المرأة الليبية من أجل السلام، ومنظمة المساواة مقرها في نيويورك، ومنظمةWO مقرها في هولندا، ومنظمة هيفوس مقرها أيضا في هولندا. يطالب المشاركون بالعدالة لسلوى ولغيرها من ضحايا العنف السياسي في ليبيا. كما يطالب المنظمون المجتمع الدولي بتفعيل قرار مجلس الأمن 2174 لوضع حد للإفلات للجناح من العقاب وإحلال السلام في ليبيا. في هذا اليوم يتم إعادة إطلاق حملة العدالة لسلوى عدالة للجميع، وتطالب كل من منظمة كرامة ومنبر المرأة الليبية من أجل السلام مجلس الأمن التابع للأمم المتحدة بإجراء تحقيق مستقل في مقتل سلوى، وأيضا في كل الجرائم التي ارتكبت بحق المدافعين عن حقوق الإنسان في ليبيا. الآن أولى كلمات هذه الأمسية وهذا التأبين مع سعادة وزير الخارجية الليبي السيد محمد الدولية. السيدات والسادة الحضور الكرام، أصدقاء وصديقات الشهيدة بإذن الله سلوى بوقعيقيص، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم للجميع. في البداية اسمحوا لي أن أشكر منظمة الكرامة والصديقة هيفوس بالذات لإتاحة الفرصة لي للمشاركة في إحياء الذكرى الأولى لفقداننا هذه المناضلة والتي تركت فراغا في وجدان كل وطني حر، وهو أمر يصعب وصفه، وإلى الآن لم نستطع تدارك أبعاده. فعام يمر ولا زال طيفها ونسيمها بيننا، وشبح الموت والقتلة هاربين من وجه العدالة. لكنني بمن أرضيك يا أيتها الامرأة الشجاعة التي علمتنا معنى الوفاء للوطن والتضحية من أجل إعلاء كلمة الحق وإظهار الحقائق للناس. فبمن أرضيك يا سلوى؟ فأنت لم تدخلي بأي ثمن كان، فقد دفعت الثمن غاليا. ليبيا كلها افتقدتك، فقدنا شهيدة الكلمة، ومن قتلوك فهم جبناء وليسوا برجال، فرحمك الله وألهم أبنائك وأهلك الصبر. من يعمل من منطلق الإيمان بالعدالة، ومن يناضل ويضحي ويشاهد الذين يستهلكون الشعارات والقوالب الجاهزة بلا مشاهد، يجد نفسه في أمس الحاجة لشركاء في النضال مثلك يا سلوى بوقعيقيص. بعد عام من رحيلك يا سلوى، ماذا أخبرك عن ليبيا؟ تزداد الأوضاع فيها خطورة وتعقيدا،
لأسباب أصبح يعلمها الجميع. بدأت بانتشار السلاح كالنار الهشيم، مرورا بإصرار بعض الجماعات على التمسك بانتهاك وتحدي السلطة الشرعية بقوة السلاح، الشرعية التي طالما دافعت عنها وإصرارك على الإدلاء بصوتك في بنغازي جريحة، بنغازي التي كان يعشعش فيها خفافيش الظلام، وكان سبب ذلك وصول أيادي الغدر إليك. انتهينا يا سلوى إلى زمن عربدة الإرهاب، وعلى رأسها تنظيم الدولة الذي تسلل إلى ليبيا عبر الفراغ الأمني والفوضى ومضاعفات الاعتداء المستمر الذي تقوم به الجماعات المسلحة ضد الدولة وهيبتها ومؤسساتها الشرعية، وضد مقدرات الشعب الليبي، بحيث أصبح المواطن في وسط هذا المشهد عنوانا للمعاناة الأمنية والاقتصادية والاجتماعية اليومية. إلا أنه يجدر الذكر أن سلوى بوقعيقيص لم تأل جهدا في سبيل الدفاع عن المرأة الليبية التي خرجت بعد ابتعاد معروفة أسبابه عن الشأن العام في ليبيا. خرجت بالفعل سلوى وآلاف من بنات وطننا بعد 17 فبراير ليعطينا جميعا الصورة الحقيقية للمرأة الليبية التي لا تدافع عن حقوقها فحسب، بل إنها تصمد في الذود عن الوطن والنضال من أجل مستقبل أفضل له لوطن رزح طويلا تحت نير البطش والقمع والتعسف، وتعرض منذ أيام تحريره الأولى من براءة الشمولية إلى تحديات خطيرة تمس جوهر الثورة التي تنادى من أجلها الليبيون. دفعت الوطن وللأسف إلى هاوية الفوضى والقتل والدمار، وحالت دون التوجه إلى الحداثة وبناء دولة يتمتع من خلالها أبناء الوطن بمكاسب الثروة، وترسى عبرها دعائم مستقبل أفضل لأجيال قادمة تتوق للحرية والديمقراطية والعدالة الاجتماعية. لقد عرف العالم من خلال سلوى بوقعيقيص أن ليبيا تزخر بالطاقات الهائلة والعقول المستنيرة التي كانت ولا زالت صامدة ضد قوى الظلامية من أجل تحقيق رسالة سامية لوطن يحتضن الجميع، ولكن بعيدا عن السلاح والدمار، لوطن تكرس فيه الديمقراطية. فجاءت سلوى بوقعيقيص إلى بنغازي يوم الأربعاء 25 يناير 2014 لتؤكد على أهمية المشاركة في استحقاق ديمقراطي، ولم نكن نتوقع أن أيدي الغدر كانت مترقصة إلى زهرة الوطن، لكننا يا زهرة الوطن سوف لن نسمح لهم باجتثاثها وباجتثاثك، لأن نضالك سيظل راسخا في نفوسنا ليهتدي به بنات وأبناء الوطن الذين سيكملون المسيرة. لقد كانت سلوى أيقونة النضال ضد قوى الظلام، ونبراسا يقتدي به كل من يحب الوطن ليسعى إلى رقد الصدر وإعادة اللحمة بين أبناء الوطن الواحد. لقد صدرت فقيدة الوطن سلوى بوقعيقيص أروع أسطر نكران الذات والتفاني والعمل الدؤوب من أجل ليبيا جديدة، وطن الجميع في كنف دولة القانون والمؤسسات. لك الصبر والسلوان يا وطني في فقدان عزيزي ما لديك. لك الصبر والسلوان في فقدان سلوى وفريحة وانتصار وعبد السلام
ومفتاح وتوفيق وآخرون من أبناء الوطن الأبرار الذي كنا نستنشق من خلالهم عطر الوطن الزكي. لك يا وطني أن تخلد ذكرى أبنائك هؤلاء بالتمسك بما عاهدوك عليه من حب وعطاء ومن عمل مضن في سبيل إعلاء كلمة الحق وتعاليم ديننا الحنيف إسلامنا الحقيقي بعيدا عن الغلو وغياهب الجهل والتطرف. ليس الموت خيارا، فاجتهد أن تقرر كيف تعيش. هنا أملك ليس من أمل سواه، عش لهذا الأمل يا بلدي، عش للأبد. موتك يا سلوى لا يعرف وجودك إلا الليبيون الشرفاء، فاجعلي الخاسر يا سلوى من لا يعرف حقيقتك الجميلة، فاجعليهم من الخاسرين. رحم الله سلوى ووفقنا الله وإياكم في رفع راية الحرية عالية الخفاقة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allow me to say a few words in English, as we would like to sincerely thank the members of the international community who are here present, and particularly Karaama, who has set forward this commemoration. Excellencies, distinguished guests and representatives of the international organization present here, activists of Karaama, the Libyan Women's Platform for Peace, Equality Now, Women and Hiyos, friends of Sلوى from Libya and all over the world. First, I would like to take this opportunity to wish this August gathering a Ramadan Mubarak, and by the same token, extend my sincere gratitude and appreciation for this invitation by the Karaama movement and the Libyan Women Platform for Peace to lead the tributes of Sلوى Bouguere's life. I am honored to be with you here this evening to commemorate with you Sلوى Bouguere's exemplary character and honor her well-appreciated work and life achievement. This gathering is testimony to the influence that Sلوى Bouguere's has had on all of us. As a Libyan heroine, a role model, and mentor to women and men in Libya and beyond. As a lawyer and political and human rights activist, Sلوى Bouguere's devoted her life to advocating democracy and human rights in Libya, and consequently paid the ultimate price for it. Furthermore, as a lawyer, Sلوى Bouguere's, together with her fellow activists, understood that none of their action would be exempt from any consequences, but also refused to turn a blind eye on an exceedingly unjust system, and instead saw a purpose in the undertaking of such a cause. She indeed had no shadow of doubt that her views for civil and democratic rights for Libyans made her a target, just as the other prominent political figures were savagely gunned down since 2011. Her passing has marked an outpouring of grief across Libya and the world. Yet, its grief, coupled with admiration and celebration for the seeds of hope for democracy that she and many Libyans have given up their lives for, that has brought us here today and will continue to keep us moving forward. The world speaks fondly of Sلوى Bouguere's promotion of unity, reconciliation and tolerance for one another, views to create the peaceful conditions which give space for the best in all of us to find expression and to flourish as a nation. She also believed in the consensual role of dialogue rather than in the institutionalization
of divisions and factions within the Libyan fabric. Shelwa Bougueidis was indeed a tireless patriot who dedicated her entire energy to bringing together communities which have unfortunately been swamped by deep wounds inflicted over time throughout our tumultuous history since 1969. It's her outstanding tenacity and leadership that showed the way for a country which, after enduring for so long a brutal and repressive regime, had to craft out new values at variance with those of the old regime. Shelwa Bougueidis understood better than any of us that reconciliation without transformation and a redefining of ourselves would be meaningless. Hence, it's in her honor and by virtue of inspiration her pioneering role has instilled in us that we are obliged to commit ourselves to continue building our Libyan nation based on the democratic values of human dignity, equality, and freedom. Shelwa Bougueidis placed such guiding principles at the center of her political and civil actions, and so should we. Thank you for commemorating this evening the memory of Shelwa Bougueidis. Thank you. شكرا سعادة وزير الخارجية الليبي. تحية طبعا لدولة مصر المستضيفة لهذه السنوية العزيزة سلوى الله يرحمها. طالما لعبت دورا رياديا في المنطقة وساهمت في كثير من الأنشطة الفاعلة في المنطقة. نستضيف من دولة مصر معالي السفيرة المدير العام لمنظمة المرأة العربية الدكتورة منبر. السيدات والسادة، معالي الوزير، السادة الضيوف الأجانب، اسمحوا لي بداية أن أقدم ببالغ الشكر لجميع الحضور للتذكر الحادث الأليم لسلوى وغيابها عن المشهد. سلوى بوقعيقيص هي نموذج للمرأة العربية الحاضرة في كفاحها ودفاعها عن الحرية والوطن. ربما المجتمع الغربي لا يرى إلا صورة اضطهاد وضعف المرأة العربية، ولكن سلوى بوقعيقيص بكل ما رأيناه منها سواء هنا في مؤتمرات مختلفة، سواء في ليبيا من كفاح ضد الفاشية وضد الإرهاب، نموذج مشرف ونعتز به ونأخذها كظهرة للمرأة العربية. هذه هي قيمة المرأة العربية التي تمثل سلوى. فتحية لكم جميعا للحضور والتذكر هذه الشهيدة التي نعتز بها وبذكرها، والتي سيستمر ذكرها معنا لسنوات طويلة لأنها رمز للكفاح. ونتمنى لليبيا الشقيقة أن تمر بنجاح وتتغلب على الفاشية الدينية وعلى تسلط الإرهاب وعلى المؤامرات الخارجية التي تطيح بالمنطقة كلها. إن مصر تقف تماما مع الحكومة الشرعية في ليبيا
وإن شاء الله بالتضامن سوف نتغلب على كل هذه الصعاب التي تحيط بكثير من دول المنطقة. اسمحوا لي أن أشكر هبة وكرامة لاهتمامها بتنظيم هذا الحدث الهام، ويجب أن نتذكر جهاد النساء في العالم العربي ونحتذي بحظهم ونعمل على تمكين المرأة العربية في كل المجالات، فهي فخر للوطن العربي، وهي صورة تغير المفهوم لدى الدول الغربية وغيرها التي تأخذ صورة تعتز منظمة المرأة العربية بالمجاهدات الليبيات وعلى رأسهم سلوى، ونعمل جاهدا معهم بشأن مساعدة اللاجئين واللاجئات بالذات والأطفال من ليبيا. وإن شاء الله هتكون سلوى دائما في ذاكرتنا، ويسعدني أن تكون السفيرة هيفوس معنا، لأننا نتضامن سويا في رفع شأن المرأة العربية كل حسب اختصاصه. والتحية لكم جميعا وألف شكر، وستنتصر الشعوب العربية وعلى رأسها المرأة العربية. شكرا لمعالي السفيرة الدكتورة منبر. الآن مع كلمة معالي السفيرة أمين عام مساعد في جامعة الدول العربية الدكتورة هيفوس من أردن. بسم الله الرحمن الرحيم ورمضان كريم. الواقع سلوى انضمت لكوكب الشهيدات اللي بدأت من عديد من السنوات. بدأت بشهيدات الفلسطينيات وامتدت إلى شهيدات من الوطن العربي الكبير في مرحلة كما قالت معالي السفيرة منبر مرحلة تستهدف المنطقة العربية، تستهدف تراثنا وإرثنا وحضارتنا وتاريخنا، وتستهدف النيل من إرادتنا ومن هويتنا. لكن أنا كنت سعيدة جدا أن أقول أن سلوى كانت بيتي أو دارتي في عمان. احتضنت العشاء اللي احتضن النساء العربيات اللي انضموا للكواليشن والتحالف العربي من أجل السلام. فسلوى كانت من ضمن هذا التحالف اللي كنا سعيدين جدا. انضممنا حوالي 100 سيدة ورجل من الوطن العربي الكبير، وكانت لحظات سعيدة عشناها ونحن نتحدث حول نضال المرأة في ليبيا، ونضال المرأة في العراق، ونضال المرأة في سوريا، ونضال المرأة في فلسطين، وفي اليمن، وفي الوطن العربي الكبير. الواقع أنا بحب دائما أشكر الصديقة العزيزة هبة اللي تجمع الوطن العربي من داخل وطنها الكبير الصومال، وهي في قلبنا دائما، تجمعنا في كل الأوقات والأزمنة، وتجمعنا في حالات الفرح، وتجمعنا في لحظات الحزن. احنا نشهد لحظة حزن إنه سلوى غادرتنا، لكن سلوى غادرتنا لتنضم لكوكبة الشهيدات، واللي هذه الكوكبة ستستمر حتى ينتهي الظلام عن منطقتنا العربية، وإن شاء الله ستشهد المنطقة العربية ليبيا ودولنا العربية المختلفة ستشهد في النهاية الخروج من نفق الظلام اللي احنا نعيش فيه الآن، وستنتهي إلى بر الأمان والاطمئنان إن شاء الله. شكرا للاختبار والكرامة والمنظمات والمؤسسات التي تشارك وشاركت باستمرار في الفعاليات العديدة التي نشهدها. وأنا طبعا بتحدث ليس فقط كأمين عام مساعد الجامعة الدولية، أنا بتحدث كأمينة عربية. شاركت
نضال المرأة العربية عبر سنوات عديدة، وخاصة في مجال تعزيز مسيرة المرأة في الأمن والسلام. والآن نقول إحنا تعزيز مسيرة المرأة وبقوة، لأن المرأة لم تعد هي الضحية، أصبحت هي المناضلة التي تدافع أيضا لوطنها. فيعني إن شاء الله نخرج من هذه النفق المظلم إلى نفق الأمن والإطمئنان. وطبعا نحن دائما مع نضال الشعب الليبي ونضال المرأة الليبية ونضال المرأة في المنطقة العربية. وشكرا للإدارة وشكرا للجميع. وطبعا احنا بهذه المناسبة موجود معنا معالي وزير الخارجية الليبي، احنا بنثمن وجوده، وهذا دليل على انه الحكومة الليبية هي ايضا تهتم بشكل كبير جدا بمسيرة المرأة الليبية، وتهتم بدفع هذه المسيرة اللي احنا نفتخر فيها كنساء عربية. شكرا لكم.